سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، صحتكم كامل لاباس. مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo. La vidéo تاع اليوم، عفوا، كنت شاركتكم déjà ب les pyjamas و les pyjamas و les shorts تاع الشتاء والصيف. Alors على حسب الطلب تاعكم كنت درت لكم هاد la vidéo تاع الجبات، tout ce qui est جبه، robe، des robes de chambre كامل، جمعتهم كامل في فيديو واحد باش هكا البنات اللي راهم يجهزوا يدو des idées، en même temps ما نبقاش نقطع لكم في الاخر. Voilà، اول حاجة كنت شريتها ولا اللي نصور فيها اللي هي هذه الجبه. essayé le maximum نمدلكم les détails تاعها. Voilà، جاية simple، شابه، وجاية فيها هذاك الطرز تاع الاخر بال doré، بزاف شابه و classe. كنت خلصتها 150. جاية vraiment طويله، قلت لكم جاية طويلة ومستوره، تما تقدري تلبسيها ودوري بها à l'aise في الدار تاعك. En plus حاجة شابه و يعني تاع قيمه، الله الله جاية شابه. انا حت remarquer بلي حنشري يعني دايه بزاف تاع الربيع والصيف تما، parce que انا رايحة في هاد la période ان شاء الله. العفسة ال deuxième ولا الجبة ال deuxième اللي جاية هكا، جاية في noir وفيها les détails في ال doré، عجبتني بزاف. كنت شريتها 60,000 عند واحد كان دايرها solde. كيما كنتو تشوفوا جاية les détails تاعها في ال doré، des fleurs هكا في ال doré، في الجيب وفي الرقبة. Voilà، جاية midi، ماشي كيما هذيك الاولى. الاولى كنت خلصتها 150 وجاية طويلة vraiment، وهذا كان يبيعهم 60,000. العفسة ال troisième اللي هي هذه الجبة. اذا كنت remarquer بلي نبغي هذوك العفايس اللي يجو هكا بين traditionnel والمطروزة، هكا جاية style شباب. Voilà، جاية هكا في ال rose. هذه الحاجة المشي مليحة فيها برك c'est que شوية شفافة، مش شفافة زعما تبينك وكامل، mais لازم تلبسي تحتها عفسة ولا. ال prix تاعها كيما ال verte، كنت شريتهم كيف كيف، mais هذه كنت شريتها 100,000. Voilà، شريتها من نفس الحانوت في ال solde، mais شريتها 100,000. كنت شريتها ثاني كيما هذه تاع كانوا دايرينها ب180,000. راني مقابريه تاع الصح البنات، اذا راكم ت remarquer اني مقابريه تاع الصح، تما وين كاين solde كاينه انا. Voilà، كنت شريتها هكا جاية في ال rose، فيها هاد les détails. نبغي قلت لكم كل شيء، كل حاجة متعلقه بالطرز وهكا وصوالح هكا تلقاوني. Voilà، هذه كنت شريتها 100,000. كان يبيعوها 180,000 ودوكا شريتها ب100,000. اللي موراها اللي هي هاد la robe. هذه في اللبسه تاعها ما تكوش تشوفوا فيها، ما تشوفوهاش هكا مغنشقه وكامل، بصح في اللبسه تاعها تجي بزاف شابه و classe، مع هكا petit هكا sabot شباب ولا عفسه، تجي بزاف شابه وجاية style كي شغل vintage هكا، تلبسيها شوية شوية بابيون شوية منا تخرجي بزاف شابه. هذه كنت شريتها 250. Voilà، ما قابرتش فيها في الحقيقة parce que كامل كانوا هكا نفس ال prix. واذا لقيتي زعما وحده زعما ب prix ناقص تلقايها باللي شفافة ولا ما نباليش. دوكا les fonds de robe. هاد ال fond de robe كانت شرات هادي، ماشي شرات هادي، عطاتهاني خالتي. بزاف شابه، جاية cute هكا، فيها des petits cœurs هكا. Je pense كنت مخلصتها ب60,000، 70,000 هكا، شيء من هذا القبيل. ما سقسيتهاش على ال prix، mais هكا les prix تاعهم. Finalement عجبتني، انا عجبتني كي خزرت فيها هكا وليت هكا شغل يا ريت تعطيهاني، مدتها لي. Voilà، شابه بزاف، يعني cute. العفسة اللي موراها جاية هذه fond de robe تاني كينا، تقدري تلبسيها في la chambre تاعك. كنت شريتها 100,000 je pense، شريتها 100,000. Simple كيما كتشوفوا، فيها هاد des petits détails هكا تاع ام مانيش عارفه المعنى تاعها. L'essentiel عجبتني وجاية خفيفة مروحه، الله الله، انا قلت نديها. ال fond de robe الثالثة اللي كنت ديتها معايا هذه تاع nounours، جاية في ال rose، jaune وهكا ال gris شغل مخلطه. عجبتني بزاف. كنت شريتها je pense 50 000، 50 000 وقيله، 50 000، 60 000، بين هادو الاخرين، parce que ما تفوتش les fonds de robe، ما يفوتوش 60 000. Voilà، surtout هذا ال qualité تما ما يفوتش 60 000. Voilà، عجبتني، جاية cute، mignonne، هكا تلبسيها في la chambre مرتاحه. Voilà، نجوزو دوكا الحوايج تاع الشتا ونبداو بهذه الجبة simple تاع الدار، دوري بيها à l'aise، تاع السياق، تنشاف وهكا شيء من هذا القبيل. Voilà، كنت شريتها je pense 100 000، 100 000، ايه، 100 000 هكا، ايه، 100 000، 100 000، 120 000، زعما maximum تاعهم تلقايهم 120 000. Voilà، شابه، يعني شوية مليحه، تعجبني انا بصراحه، عجبني même la couleur gris، انا j'adore. هذه جاية شابه، simple، تاع الدار، دوري بها à l'aise، ماهيش مفضوحه، ماهيش مواسيه، مزبوطه وكامل، alors دوري بها في الدار à l'aise. هاد la robe تاع كوزيت، تاع تقرصين، هاد la robe جاية style vintage، شابه بزاف، classe، هكا حاجة في كي شغل حاجة تريحك. Voilà، العيب الوحيد فيها انها باردة بزاف، يعني كي تلبسيها في الشتاء ما تحسي روحك شغل ما كي لابسه والو، genre مراوحه بزاف. جايين فيها هاد les détails هكا، قطيفه، قطيفة royale، وفيها هذوك les détails، فيها هذاك le dentelle. كنت شريتها 100 ألف. نجوزو لهاد la robe اللي جاية هكا بالطبع، الله الله، وهي اخر جبه عندي. مازالوا الجبوب تاع المناسبات وكامل، mais هذه اخر جبه يعني في هاد la série. Bon، جاية هكا simple، كيما قلت لكم انا نبغي حاجة فيها، واش فيها الطرز وحاجات كيما هكا الشعرة وكامل. Sinon انا وصلنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم، استفدتوا منها، ديتو افكار شوية شويه، ماشي بزاف je sais، mais شغل ان شاء الله تستفادوا لو كان بالقليلة كيما نقولوا دائما، وتهلاو في رواحكم، سلام. راكي رايحه، ما تنساش ديري لي abonner في الانستغرام.